اللي هي الاكسبيرمنتيشن. ستيج 3 دي اللي هي الاكسبيرمنتيشن من اسمها هي المرحله التجريبيه. خلي بالك انت مفيش حد بينزل السوق مره واحده بتقله، لازم تمر بستيج 3 اللي هي المرحله التجريبيه، بجرب فيها البرودكت بتاعي على سكيل صغير. ثانيه واحده، انا ستيج 1 وستيج 2 كانت كل البرين ستورمينج فيز او جنريتنج ايديا او جاذرينج انفورميشن كانت كلها انترنالي، كلها جايه مني انا ومن الريسورسز المتاحه حواليا. في ستيج 3 هو كانه بيقول لك ابتدي اخرج جرب البرودكت بتاعك في الماركت على سكيل صغير، بحيث انه لا قدر الله لو ما كملش وفشل ما تبقاش الخساره كبيره. احنا بنقول يا جماعه ان الناس الانتربرينورز هي ناس قلبها جامد وناس بتنزل السوق وناس بتتحمل مخاطر، بس خلي بالك في حاجه اسمها ان انا ادخل بمخاطره كبيره وما بقاش مركز فيها خالص في ايه الكونسيكونسز بتاعتها او عواقبها، وفي حاجه اسمها كالكوليتد ريسك. الكالكوليتد ريسك ده بيبقى عباره عن ايه؟ لازم امر بالاكسبيرمنتيشن او بالحته المرحله التجريبيه، ودي بجرب فيها البرودكت بتاعي على سكيل صغير. بستفيد منه بايه؟ واحد، انا بدات اسمع راي تاني عن البرودكت بتاعي. راي مين؟ راي عملاء بجد. انت نزلت للعملاء بجد وبدات تسمع ده كاستمر فويس. That's why بيسموا ستيج 3 هي the customer voice، هي صوت العميل اللي بيها اقدر اعرف هي فادته في ايه وخلي بالك او ضرته في ايه. خلي بالك ايه رايك ان وانت عمال تحسب البنفيتس وعمال تحسب الحاجات الكويسه اللي في البرودكت بتاعك، انت ممكن ما تكونش جبت كل البنفيتس وتظهر لك بنفيتس جديده طلعت منين؟ من صوت العميل اللي عرفتها في ستيج 3. وسيم جوز فور العيوب او التهديدات. ممكن تكون في تهديدات ما جاتش على بالك ولا في الريسيرشز بتاعتك وما خطرتش على بالك، عرفتها فين؟ عرفتها في ستيج 3. عشان كده بيقول لي برضو على ستيج 3 دي هي المرحله اللي بتعرفني ايه الامندمنتس او التعديلات اللي انا محتاج اعملها في البرودكت بتاعي. ندي مثال على ده بشركه امازون. شركة أمازون شركة كبيرة وشركة معروفة وشركة يعني لها باع كبير في الماركت. جربت ان هي تعمل انوفيتيف برودكت. ايه هو الانوفيتيف برودكت ده؟ وعلى فكرة بقت حاجة مشهورة دلوقتي وبقت معروفة دلوقتي بان هو يوصل الجروسري لبيوت الناس، حاجة البقالة او حاجة السوبر ماركت يعني توصل لغاية الناس في بيتها. خلي بالك عملوا ايه؟ منزلش بتقله في كل الماركت وتوسع وصرف وعمل خالص. اول ما ابتدى في ولايه في امريكا، ولايه واحده بس في امريكا اللي هي كانت سياتل. اختاروا سياتل ليه؟ سياتل دي ليها طبيعه مختلفه بان هي الجو عندها شديد البروده، فبالتالي بيقولك لما تجيب الجروسري بتاع الناس لغاية البيت فانت بتلبي عندهم نيد عظيمة ان الحاجات بتجيلي لغاية البيت. يعني انت متخيل النيد اللي عند الناس وازاي ان هي ممكن يستجيبوا ويتفاعلوا مع البرودكت بتاعهم ان هو بيجيب حاجة الجروسري لغاية البيت. وبالفعل بدأوا بسياتل والموضوع نجح جدا. برضو ما خدوش سياتل as a reference ان هو يكسباند وورد وايد، لا ده هو بدأ يكسباند او بدأ يخرج بره سياتل ب3 ولايات كمان لحد ما الموضوع نجح تماما وبدأ ينتشر انتشار كبير. يا جماعة اوبر، هو انت فاكر ان اوبر دي اول ما نزلت كده في كل العالم مره واحده؟ انت دلوقتي لما بنسافر اي بلد وبتطلع بره لو فتحت اوبر ابلكيشن بتاعتك اللي على الموبايل هتلاقيها شغاله عادي خالص في البلد اللي انت سافرتها في معظم الدول يعني. ولكن هي ما ابتدتش كده. اوبر لما ابتدت برضو على سكيل صغير لحد ما بدأت تتوسع وتنتشر. وهنا لما جت مصر وظهرت شركة منافسة ليها اللي هي كريم، يعني كانت مذبحة حصلت بين الاثنين لحد ما نجحت اوبر ان هي تشتري كمان تشتري كريم عشان تقدر ان هي تبقى بتسيطر على الماركت الكبير اللي هو بتاع مصر. ولكن ده مثال عملي ويعني تجارب حقيقية الناس مرت بيها واللي بيها تقدر تعرف هل البرودكت بتاعي هيوصل ويكمل لستيج 4 ولا لا. خلي بالك البرودكت بتاع حضرتك ده
البرودكت بتاع حضرتك ده لما بيتجرب انت ساعتها تقدر تقول انا ممكن اتوسع اكتر. بس ركز في الاكسبيرينس بتاعت امازون، هو لما عدى من ولايه واحده ما فتحش على الرابع، هو ابتدى بعديها بكمان 3 ولايات. وارجوكوا كل الكلام اللي احنا بنتكلم فيه بما اننا بنتكلم على ريل لايف اكزامبلز، انا عايز حضراتكم تعملوا ريسيرشز على ده. يعني ابارت من جاذرنج الانفورميشن او جزء من انك بتجمع معلومات، ان حضرتك تبتدي تعمل ريسيرش فور ذا بيربس او لسبب ان انت تفاليديت الكلام ده. نمبر 1. 2 ان انت بتعمل ايه؟ بتبتدي فعلا تصدق الكلام اللي بيتقال ده ان هو بيتطبق فعلا، فما ينفعش ان انا انزل مره واحده بتقلي. لو عدى من موضوع الاكسبريمنتيشن فيز بتاعتك اللي هو اتجرب على ناس، وكمان عملت الامندمنتس بتاعتي، التعديلات البسيطه اللي المفروض اعملها، وقدرت اطلع بنيو ايدياز من البرودكت بتاعي، خلي بالك هو كل ده بيديك ايه؟ كل ده عمال يديلك ايه؟ عمال يقرب الفكره بتاعتك بان هي تطلع للنور. وذاتس واي عمرك ما تقدر تدخل في ستيج 4 unless ان انت عملت ستيج 3 كويس. ستيج 3 دي الهدف منها ان حضرتك تقدر تفيجوالايز شويه الكاستمر فويس، الفيدباك بتاعته. عرفت التعديلات اللي هو عايزها في البرودكت بتاعي، ممكن يقول لي حلو جدا بس ناقصه يعمل كذا وكذا، هتزودها. المرحله دي بيسموها ده بروموشن فيز، هي المرحله اللي انت بتعمل فيها بروموشنز للناس وبتديهم ديسكاونتس وبتحاول ان انت تكبر البراند بتاعتك وتعرف الناس بتحب ايه وبتست بيها الماركت عشان نقدر ندخل على ستيج 4. ستيج 4 اللي هي الكوميرشاليزيشن، او ان انت خلاص نازل بقى خلاص للسوق. الكوميرشاليزيشن دي اللي هي ستيج 4، هو انت بدأت تطلع للناس فعلا وبدأت تعرف هي الناس دي الموضوع هيكمل ولا لا، هينجح يا ترى ولا لا. ايه رأي حضرتك ان في بعض البرودكتس، وحدي لك عليها امثله دلوقتي عمليه، بتعدي لغايه ستيج 4 وبعد كده تفشل وتقع وما تكملش، وحدي حضرتك اكزامبلز على ده كتير. بس خلي بالك من ستيج 3 انا عرفت ايه الفاليو بتاع الكاستمر بتاعي، الفاليو اوف برودكت بتاعي للكاستمر بتاعي، عرفت منها هو باصص للموضوع ازاي، قدرت اعرف منها ايه الخطه المناسبه اللي اقدر اعمل بيها الماركتنج بلان بتاعتي. وهنا تيجي دور ستيج 4، هو انا هنزل بانهي ماركتنج بلان، هو انا هعمل للناس دي البرودكت بتاعي يوصل لهم ازاي بسرعه واقدر ان انا انتشر فيه. ستيج 4 انت خلاص نزلت بجد للسوق. That's why انت قاعد هنا مش عايز اقول بقى بتست ذا ووتر، انت خلاص يو تيستد ذا ووتر في ستيج 3، لكن في ستيج 4 انت مستني البرودكت بتاعك انه فعلا يطلع وينجح. هو ممكن يفشل، البرودكت بتاعك في ستيج 4 يا جماعه للاسف هو ممكن فعلا يفشل. وعايز ادي حضرتك امثله على ده حاجات كتير جدا، بس مش هحرق لك في الاسباب، لان انت اللي مطلوب منك انك تدور على الاسباب بعد ما تخلص السيشن. بعد ما تخلص السيشن هدي حضرتك 3 اكزامبلز ل3 برودكتس المفروض ان هم كان ليهم وصلوا لغايه ستيج 4، وعلى فكره ممكن تكون سمعت عنهم لان هم وصلوا دخلوا في الكوميرشاليزيشن، يعني خلاص وصلوا بقوا موجودين في الماركت، فانت شايفهم بس ما كملوش وما نجحوش النجاح اتليست اللي كان مرجو او متوقع منها. اول حاجه خالص حاجه اسمها ذا فول باند. الفول باند دي عملتها شركه نايكي سنه 2014. الفول باند دي بتعمل ايه يا جماعه؟ هي زي جهاز صغير كده بتلبسه في ايدك، زي اسوره كده بتلبسها في ايدك. الاسوره دي بتدي حضرتك سيرفيسز كتير زي بقى قياس الضغط والسكر والدم والقصص دي كلها، بيقول لحضرتك الحالة الصحية عامة عاملة ازاي. ولكن مش كلنا يعرف الفول باند اللي عملتها نايكي في 2014 ليه؟ عشان هي ما نجحتش النجاح المرجو ليها. ايه اسباب الفشل؟ ده اللي انا عايز حضرتك تدور عليه. ممكن تكون اسباب الفشل، مش قادر اسكت يعني عايز احرق شويه يعني. ممكن تكون اسباب الفشل ان هي مش بتخاطب كل الفئات العمريه. يعني لو حد في التوينتيز
ما اعتقدش انه كين قوي او يعني على درجة عالية من الفضول ان هو يعرف السكر والضغط والقصص دي بتاعته. هو اساسا في سن ال20 وعارف ان هو الحمد لله يا رب صحته اصلا كويسه، فهو ممكن كان بيخاطب الفئات العمريه الكبيره. طب لو بيخاطب الفئات العمريه الكبيره ممكن يكون السبب فشلها ان هي مثلا سعرها غالي، ممكن يكون سببها ان هو بيخاطب الفئة العمرية الكبيرة بتكنولوجيا عالية جدا هم مش قادرين ان هم يتوافقوا معاه. كل ده ادى لايه يا جماعه؟ ادى لفشل البراند. بس ده لا يمنع ان انا عايز حضرتك تدور ايه الفيلير، الاسباب اللي ادت ان الفول باند دي اللي عملتها نايكي في 2014 ان هي تفشل. من ضمن الحاجات التانية اللي ما كان متوقع لها نجاح فظيع والمفروض ان هي كانت تنجح جدا ولكن للاسف ما وفشلت، حاجه اسمها التاتا نانو. تاتا نانو دي عملتها شركه، هي عربيه صغيره قوي، عربيه صغيره جدا، عملتها الهند. كان متوقع ليها نجاح فظيع. ليه؟ بتمشي في اي طريق، بتعمل اي حاجه، عربيه كانت ليها اكسبكتيشنز فظيعه وكان عليها توقعات رهيبه، ولكن للاسف برضو تاني ما نجحتش. ليه ما نجحتش؟ الاسباب دي انا عايز حضرتك تدور عليها. يمكن يكون الاستابيليتي فيها مش عالية قوي، ممكن تكون السعر غالي قوي، ممكن يكون حاجات كتير انت لازم تدور عليها. لما انت بتدور على اسباب فشل البرودكت، على فكرة انت كأنك بتسمع الكاستمر فويس عن طريق تجربة حد تاني ليك، فانت بتمينيمايز الريسك بتاعك في البرودكت اللي انت طلعته. يعني لو لقيت ان في اجماع فظيع على مثلا الكوست، فانت لازم تحط الكوست او البرايس بتاع البرودكت بتاعك انتو كونسيدريشن وتبتدي تفكر فيه. لو لقيت ان هي مش بتخاطب كل الفئات العمريه، لازم تحط موضوع الفئه العمريه ده في دماغك. ممكن يكون سبب الفشل الماركتنج بلان اللي اتعملت لها ما كانتش انجح حاجه. كل دي اسباب لازم ترجع تفكر فيها. الحاجه الثالثه هي حاجه اسمها سيجواي. سيجواي دي على فكرة أنا متأكد إن حضراتكم شفتوها. سيجواي دي هي عبارة عن وسيلة بتنقل حضرتك من مكان لمكان كأنك ماشي بس مش ماشي. عارفين اللي هي بتطلع تقف كده على عجلتين وبيبقى فيه كده حاجة ماسكها في ايدك وبتسوق بيها وتوصل لأماكن بسرعة، وفي نفس الوقت انت ما بذلتش اي مجهود للمشي. هي ما نجحتش قوي النجاح المتوقع ليها، برضو فشلت. عايز حضرتك تسيرش وتدور ايه اسباب فشلها، وايل ان هي لسه موجوده. يعني خلي بالك السيجواي دي هي من الحاجات اللي لسه ممكن تتشاف. يعني اللي فيكو راح مثلا اللي اكيد راح شرم الشيخ هتلاقي ان الناس في نعمة باي بيمشوا بالسيجواي دي وبتتأجر كمان. ليه؟ لان هو مكان سياحي وشارع كبير جدا ومحاط بفنادق كتير، فساعات ببقى عايز اوفر وقت ومجهود بان انا اتنقل من الفندق لغايه نعمة باي، وساعات انسى حاجه ارجع تاني لغايه الفندق and so on. فانا عايز حاجه اتحرك بيها، بلس ان هي فاني جدا وبتحس ان انت وانت ماشي بيها ان انت مستمتع وان انت شخص كده ايه مختلف عن الناس. اللي فيكو سافر دبي بتمتاز بان هي عندها شواطئ كتير، يعني عاملين كذا شط كده، شواطئ كتير على شواطئ كتير للناس ان هي تتمشى فيها. بس الطبيعة المناخية بتاعت دبي هي حر شوية، ففكرة السيجواي هناك لا تتخيل ناجحة ازاي. يعني فعلا بتتأجر وبتقدر ان انت تمشي بيها لان هي بتخليك ماشي بمسافات طويلة في وقت قليل بمجهود قليل، وبتستمتع بالجو اللي نوعا ما لطيف، وفي نفس الوقت ما بتاخدش بقى الايه العرق والتعب والمشاكل اللي بتيجي للواحد وهو بيتمشى. anyways عايز حضرتك تفكر، بص على الثلاثة برودكتس دول ليه ما نجحوش قوي، ايه اللي خلاهم ان هم ما ينجحوش، عشان ده اللي هيدخلنا لو عدى من المرحله الكوميرشاليزيشن او انه خلاص وصل بقت حاجه كوميرشال، يعني حاجه موجوده كده في الماركت، ساعتها هنقدر ندخل في ستيج 5. ستيج 5 اللي هي ايه؟ اللي هي الديفيوجن اند امبلمنتيشن. ديفيوجن يعني ايه؟ ديفيوجن يعني الانتشار، مدى الانتشار.
ازاي بنقيس مدى انتشار البرودكت بتاعنا. هوري حضراتكم دلوقتي، هوري حضراتكم سلايد. السلايد دي فيها نظريه. النظريه دي هي theory of adoption، يعني عايز يشوف نظريه بتقيس التطبيق بتاع البرودكت بتاعك ومدى انتشاره. النظريه دي عملها حد اسمه ايفرت روجرز. الراجل ده يا جماعه قسم العملاء لخمس فئات. الفئات الخمسه دول هم اللي بيهم بتقدر تحكم هل البرودكت بتاعك هيكمل للاخر ولا لا. من الشارت اللي حضراتكم شايفينها دلوقتي دي، هي محدده العملاء ومقسماهم ليه؟ مقسماهم قال لك ان في دايما بيبقى في حوالي 2.5% دول اللي هم بيسموهم العملاء المبتكرون، دول اللي بيجروا ورا كل جديد. يعني الناس دي هتاخد البرودكت بتاعك وهتجربه. دي الناس يا جماعه اللي اول ما نزل اختراع في الصين اسمه قلم بكاميرا جريوا جابوه. يعني في ناس سافرت الصين حرفيا عشان تجيب القلم ده وتجربه. استخدموه بقى تاني او لا مش دي قصه. هي الناس دول اسمهم المبتكرون. لازم ابقى منفرد ومعايا حاجه غريبه عن كل الناس، يفرحوا جدا بكل ما هو غريب وجديد. ذاتس واي قال لك نسبتهم تمثل من الماركت بلان بتاعتك عباره عن 2.5% بس. ال 2.5% دول بيقول لك لو وصلت فعلا ليهم اوعى تفرح. ليه؟ لان ده برضو مش دليل على نجاح البرودكت بتاعك. على فكره ما الثلاثه برودكتس اللي انا لسه كنت بتكلم عنهم وبقول ان هم فشلوا، ما هم اتجربوا ب 2.5%. اول ناس اللي هم ال 2.5% اللي هم المبتكرون او بيقولوا عليهم الانوفيتورز. الناس دي يا جماعه جربت البرودكتس الثلاثه دول والموضوع ما كملش. طيب امتى بتبتدي البرودكت بتاعك ياخد ارضيه او ياخد ماركت شير اكتر؟ بان هو يبتدي يوصل للايرلي ادابترز. الايرلي ادابترز او اللي هم المتحمسين لتجربه ما هو جديد، كل ما هو جديد. عشان كده بيقولوا على الناس دول اللي هم الادفنتشرز. الناس دي اللي هم اللي بيحبوا دايما يخشوا في تجارب جديده، يعمل حاجه جديده، يجرب شيء جديد. ممكن يبقى في حاجه احدث منه وموجوده بس انا عايز اجرب ده عشان هو بس لمجرد انه هو جديد. ودول بيمثلوا 13.5%. لحد ما تبتدي توصل لثالث فئة من الناس اللي هم بيقولوا عليهم الايرلي ادابترز او الغالبية المبكرة. انت لو وصلت للغالبية المبكرة دي انت قطعت شوط طويل في الماركت شير بتاعك. انت بقت نسبة الناس بتاعتك حوالي 34%. معتمدين على ايه او جم منين؟ جم طبعا من الماركتينج بلان بتاعتك اللي انت بتعملها. على فكرة جم من ال 13.5% اللي هم الايرلي ادابترز، جم منهم دول. الغالبية المبكرة اللي هم الايرلي ماجوريتي، الغالبية المبكرة اللي هم الايرلي ماجوريتي، الناس دي بيمثلوا 34%. خلي بالك الناس دي لو البرودكت بتاعك وصل لهم فانت بنسبة كبيرة جدا ضامن انتشار البرودكت بتاعك. ليه؟ لان بعد ما بتكمل الورد اوف ماوث عماله تزيد، الكلام عن المنتج بتاعك عمال يزيد. خلاص بدأ ده بيقول لده، ده بيقول لده، ده بيقول لده. زي على فكرة اوبر انتشار، وصلت لانتشار فظيع. مع ان على فكرة الوقت اللي انت نزلت فيه الابليكيشن بتاعة اوبر كان في ناس منزلاها من زمان وكانت مجرباها من زمان وكانوا بيحاولوا يتكلموا عنها للناس وكانوا بيقولوا ايه الجنان ده. بس anyways لحد ما توصل للليت ماجوريتي. الليت ماجوريتي دول اللي هم يعني اللي خلاص لازم اجرب بقى، خلاص كل الناس جربت وبقى عندي كلير فيجن عن هذا المنتج، بقيت عارف كويس قوي هو عبارة عن ايه، فبالتالي المانع ان انا اجربه، فبيدخل ويجرب البرودكت بتاعك. اخر ناس خالص اللي هم بيمثلوا حوالي 16% هو بيقول عليهم اللي هم المتأخرين. الناس المتأخرين دي اللي هو ايه، خلاص بقى اللي هو لو معوش المنتج بتاعك فهو تخلف عن الناس او تأخر عن الناس. ده عامل زي مين؟ عامل زي بابا وماما وجد وتيتا اللي مسكوا الموبايلز في الاخر خالص. ما الناس دي يا جماعة على فكرة هم كانوا المتأخرين وكان عندهم ريزيستنس فظيع أو مقاومة فظيعة من ان هم يستعملوا الموبايلز، لحد ما خلاص لقوا ان العالم كله ماسك الموبايل وكل الناس ماسكه موبايل، فقال لك لازم انا كمان يبقى معايا الموبايل بتاعي. او بلاش الموبايل، السوشيال ميديا.
مين اخر ناس يا جماعه دخلت على السوشيال ميديا؟ ما هي الناس اللي اعمارها كبيره شويه وبعيد شويه عن التكنولوجي. خلي بالك هم كلهم دلوقتي بقوا موجودين معانا على السوشيال ميديا، يعني هتلاقي بابا وماما والناس الكبيره دي موجوده عادي جدا على السوشيال ميديا، وتيتا وجد وكل دول موجودين على السوشيال ميديا وعلى الفيسبوك كتير جدا جدا، وبداوا يستخدموه كمان. واقول لك على حاجه بقى، الناس دي بدات ممكن يبقوا هيفي يوزرز او مستخدمين تقال قوي للمنتج اللي هو كان مثلا فيسبوك. يعني الناس دي 24 ساعه لان عنده الوقت وعنده كل الصلاحيات اللي تخليه يقعد كتير جدا جدا على السوشيال ميديا وكمان يستخدمها. البرودكت بتاعك بيعدي بمرحله الديفيوجن ومرحله الامبلمنتيشن عشان تقدر تأسس ويبقى عندك اناليسز او بيبقى عند حضرتك كده مقياس انا فين في الماركت. لما بتبتدي تكسر الغالبيه المبكره تدخل على الغالبيه المتاخره، فانت برودكت بتاعك خلاص يعتبر نجح، خلاص يعتبر انتشر، خلاص بقى البرودكت بتاعك امر واقع. هنا مهم جدا بعد ما تخلص ال5 ستيجز دول، ولو تلاحظ معايا احنا ابتداء من ستيج 2 احنا مشينا في الموضوع اسرع شويه. ليه؟ لان هي الصعوبه كلها ان يبقى عندي منتج اصلا انوفيتيف، وده اللي عرفته من الفاونديشن وعرفته من ستيج 1. وانس ان بقى عندي برودكت انا اللي هحكم عليه وادخله فعلا جوه المحكمه تحييدا لكل المشاعر، وبعد كده هبتدي اجربه عشان اسمع الكاستمر فويس وايه الايدياز بتاعتهم، وبعد كده بيها اقدر اعرف ايه الفاليو اللي انا بقدمها للناس فانزل بيها بخطه بيعيه او خطه تسويقيه ليا، وبيها اقدر اعرف انا فين من الماركت عن طريق الديفيوجن اند امبلمنتيشن. اوعى تنسى او تستغرب او تفتكر ان انت مش مهم ليك انك تعرف العميل. على فكرة انت طول الوقت هتبقى كين قوي انك تعرف هو مين العميل بتاعك. عشان كده احنا ادينا هنا تقسيمة، وده اخر بارت نتكلم فيه، تقسيمة للعملاء بتاعتك اللي موجودين في السوق، عشان تبقى عارف شوية المايند سيت بتاعت كل عميل انا بتعامل معاه عاملة ازاي. واحنا ناس بتشتغل في بنك وشفنا العملاء دي كتير وعارفين الناس دي، وعايز اقول لك في ناس هنا وصلت في البنوك وصلت لدرجه ان هو خلاص بقى من الكلام اللي بيقوله العميل بسرعه قوي قوي قدر يعرف انا بكلم مين فيهم. قسم العملاء هنا لاربعه تايبس اوف كاستمرز، 4 مين كاستمرز. اول نوع اللي هو البرايس بيست كاستمر. يعني ايه برايس بيست كاستمر؟ هو العميل اللي مهم عنده السعر، الشخص اللي اهم حاجة عنده بكام. ده بيبان جدا عليه الشخص ده من حاجات كتير. اولا تيجي تكلمه على الفاليو اوف يور برودكت تلاقي عنده ان الاولوية انه قبل ما يسمع ايه الفاليو ان هو يعرف السعر بكام، يقدر يعرف عايز اعرف انت هتديني ايه او الحاجة اللي هجيبها من عندك دي تساوي ايه. دي الناس يا جماعة اللي هم البرايس سنسيتيف كاستمرز. الناس دي فيهم مميزات فيهم مميزات. اولا انت مش هتتعب كتير عشان تعرف تجيبهم، هم لو عندك السعر المناسب هم هيجوا معاك على طول، بس في نفس الوقت فيهم عيب صغير، اللويالتي عندهم بعافية شوية، وفاء هذا النوع من العملاء معاك بعافية شوية. ازاي؟ هو ممكن يسيبك او يروح لمكان تاني لمجرد انه هو عنده سعر احسن منك وعادي جدا ما عندوش اي مشاكل في ده. اوعى تفتكر ان الناس اللي هم البرايس سنسيتيف دول ان هم الناس اللي بتدور على الحاجه اللي ملهاش فاليو او الحاجه اللي هي مش قيمه. لا خلي بالك الناس دي على فكره هم بتوع البلاك فرايداي والوايت فرايداي والحاجات دي، هي الناس اللي بتنزل على البراندز الكبيره وفي يوم البلاك فرايداي عشان يعرف بقت بكام. يا جماعه في ناس ممكن ما تدخلش براندز خالص طول السنة بس تيجي عند البلاك فرايداي وتدخل على طول. ليه؟ هو البرايس عنده هو الايه المهم. هم الناس اللي ممكن يبقوا عملاء في بنك ويسيبوا البنك ده ويروحوا بنك تاني عشان اداله فرق شهادة 0.5% او 1%. الناس دي يا جماعة اللي هم البرايس بيزد كاستمر ليهم مميزات مش هيتعبوك عشان يجوا لو عندك سعر كويس، عيوبهم ان هم اكيد مش هيكملوا معاك لو سعرك ما فضلش دايما احسن حاجه. النوع الثاني من العملاء اللي هم الديفيكالت كاستمرز. ديفيكالت كاستمرز ليه؟
هو تلاقيه دايما بيسأل على حاجتين، يعني او اهم حاجه عنده يعني الفاليو فور ماني. ايه الفاليو فور ماني؟ ده عكس الاولاني يا جماعه. ده ما عندوش مشكله يدفع بالمناسبه، يعني ممكن يدي لك فلوس عادي خالص، بس لازم دايما تهايلايت وتسترس على الفاليو فور ماني. ايه الفاليو فور ماني بتاعي؟ يعني ما تجيش تقول له بص احنا سيب العربيه الفئه الاولى وروح للعربيه الفئه الثانيه، ده الفرق ما بينهم 15,000 جنيه بس. لازم يعرف ليه ال 15,000 جنيه دول يكسروا لايه، يعني يساووا ايه في الاخر. فاليو فور ماي ماني. وما عندوش مشاكل خالص انه ياخد الفئه الاولى لو ما لقاش ان فرق ال 15 ده فعلا بيديله الفاليو اللي هو كان مستنيها. الناس دي على فكره بتبقى بيقولوا عليهم difficult ليه؟ عشان هو صعب ارضائه. ليه صعب ارضائه؟ يعني كل ما تقول له حاجه يقوم مطلع لك حاجه تانية. يعني تيجي تقول له مثلا انا هدي لك البرودكت بتاعك وبسرعه جدا وهيبقى معاك، يقول لك بس برضو انا دفعت مصاريف اشتراك كتير، او اعمل لي مش عارف ايه، اديني خصم مش عارف فين، طب ما فيش اي ديسكاونت، طب ما فيش اي حاجه. هو difficult كاستمر عشان دايما عايز يشوف الفاليو فور هيز ماني، عايز يشوف دايما ايه العائد عليا. النوع الثالث بقى ده اصعب شويه، اللي بيقولوا عليه السوفيستيكيتد كاستمرز او العملاء المعقدين. هو ليه معقد يا جماعه؟ لان هو انت مش عارف الراجل ده جاي يعمل ايه. مبدئيا هو درس المنتج بتاعك قبل ما يجي لك، فهو لما بيجي يسالك عنه هو عايزك تسمعه له كويس وتوضح له النقط اللي ممكن ما تبقاش واضحه. وهنا بتبقى في صدمه شويه، ان العميل ده بيبقى عنده الليفل اوف نوليدج عالي شويه، فلو الشخص الريبريزنتيف بتاعك في المنتج بتاعك مش اوير بالموضوع قوي، هتلاقي الراجل ده زنقه جدا وممكن يسيبه كمان ويمشي، لان هو محتاج يعرف ايه جاي تيست هو اللي قدامي ده فاهم اصلا البرودكت ولا لا. هتلاقيه دايما بيسالك في الاول اسئله استنكاريه يبان منها ان هو مش عارف، ولكنه عارف كويس قوي هو جاي على ايه. مش بس كده، ده معقد لدرجة انه ممكن يسألك وانت مكسبك ايه من الموضوع، انت هتكسب ايه من الموضوع. وشفناها كتير لما بيجي لك مثلا عميل تقول له انا عندي شهادة فايدتها مركبة، يعني حضرتك الفايدة بتاعتك بتضاف على الاصل، وكمان هتاخد الفايدة بتاعتك مركبة في نهاية المدة، هتبقى خدت نسبة كبيرة جدا. يقول لك وانت استفدت ايه؟ يعني سابه من الفاليو هو فور هيز ماني. هو معقد قوي، عايز يوصل لدرجه وانت بقى استفدت ايه. طيب لما تيجي نعمل مثلا شهاده، المده دي ليه هتديني عليها؟ انت هتعمل ايه بالفلوس؟ لما يجي يقول لك انا هاخد من عندك منتج، المنتج ده بضمان شهاده عنده حاططها عندي في البنك، يقول لك طب انت استفدت ايه؟ لازم تشرح له بمنتهى الاريحيه انت فعلا مستفيد ايه. عشان كده بيقولوا عليه ان هو مش صعب بس بيدور على هيز فاليو فور هيز ماني، لا ده كمان بيدور انت استفدت ايه. اخر ناس اللي هم الافلوينت كاستمرز. الافلوينت كاستمرز هم بالنسبه لك كده هي العملاء اللي مش عايزين نقول عليهم الاثرياء وبس، هو لان مش كل الاثرياء افلوينت. ازاي بقى؟ الافلوينت ده يا جماعه هو العميل اللي بيدور دايما انا متميز في ايه، كم واحد هيبقى معاه المنتج اللي موجود معايا. هو الشخص اللي ممكن يديلك فلوس كتير ويديلك اللي انت عايزه، شرط انك تميزه عن الناس. هو اللي يحب لما يدخل مكان يلاقي كلمة VIP ويباس باي الكلمة دي، بيحب جدا الحتة دي. هو اللي يحب لما يبقى معاه كارت يبقى شكله مختلف عن كل الكروت بتاعة الناس. هو الشخص اللي دايما بيجري ورا التميز والتفرد بالمنتج بتاعه، وممكن يعمل في مقابل ده اي حاجة انت مش متخيلها. يعني ممكن يديلك فلوس، ممكن يعمل اي حاجة بشرط، او يكمبرومايز يتنازل شوية في الانترست اللي هياخدها، شرط انه يحس ان هو مميز. ده كان موديول 3 اللي كان بيتكلم على البرودكت انوفيشن بشكل عام. ازاي يبقى عندي منتج مبتكر. مش عايز اكون طولت على حضراتكم، ولكن احنا سريعا اطمنا واتاكدنا في اول السيشن ان احنا الحمد لله يا رب كلنا على ليفل اوف كرياتيفيتي، وعرفت كمان ايه الحاجات اللي واقعه عندي ولازم اشتغل عليها،
وعرفنا بمرور الوقت ان في فوائد عايده عليا وعلى الناس او الكاستمرز اللي انا هطلع عشانهم البرودكت، وعرفت ايه الطرق اللي بتجيب لي الكرييتيف ايدياز بس بتبقى قدامي وانا مش واخد بالي منها. ودخلنا في الفايف ستيجز بتوع البرودكت انوفيشن اللي ابتدت بان انت ازاي تجنريت برودكت حقيقي يكون مبتكر، وعرفنا طرقه وقتلناها بحثا. وكمان في شغل مطلوب من حضرتك بعد السيشن دي. ودخلنا بعد كده ان البرودكت بتاعي بيدخل جوه المحكمه ونشوف هيطلع منها ولا لا، وان طلع منها هنجربه الاول على سكيل صغير اللي بيها بنقدر نعرف مميزات البرودكت ده والتعديلات المطلوبه منه، وعشان بيها اقدر اعرف ايه الماركتنج بلان بتاعتي وهنزل ازاي للناس. وكمان بقى عندي مسطره اقدر اعرف بيها هو انا فين من الشارت بتاعه الانتشار بتاع المنتج بتاعي، عشان نعرف في الاخر خالص ايه انواع العملاء اللي انا بتعامل معاهم. انا كده خلاص خلصت الموديول 3. يا رب تكونوا استفدتوا منه، يا رب اكون كنت ضيف خفيف ظريف لطيف عليكم، ما كنتش طولت في الكلام. اتمنى ان حضراتكم تعملوا كل الحاجات اللي احنا اتفقنا ان احنا نعملها. واعرف حاجة، هو حالا جري لازم اجرب الحاجات الكتير واعمل الريسيرشز بتاعتي عشان اعرف ان فعلا الكلام ده قابل للتطبيق. واوعى تنسى الحاجات اللي انت نويت انك تشتغل عليها بعد ما عملت الاسسمنت اللي عملناه في الاول. لازم تطمن ان انت بتشتغل عليها وتبقى هي دي الديفلوبمنت بلان بتاعتك. اتمنى لكم يا رب يعني رحله من المعلومات الغنيه والثريه في بقيه الموديولز ان شاء الله، ويا رب كلنا ناجحين ومتوفقين. ثانك يو فيري ماتش ليكم كلكم. باي باي. أهلا وسهلا بحضراتكم. أنا يارا جميل من قطاع الخدمات المصرفية للأعمال، وده القطاع المسؤول عن الشركات المتوسطة والصغيرة. وفي المحاضرة بتاعت النهاردة هاخدكم في رحلة صغيرة كده نشرح فيها الخدمات والمنتجات اللي بيقدمها البنك لقطاع الشركات الصغيرة والمتوسطة، اللي أحد الأهداف الرئيسية بتاعتها هي مساعدة رائدات ورواد الأعمال إنه يحافظوا على استمرارية أعمالهم وينموها، لأن استدامة الأعمال بتاعتهم هي معناها استدامة أعمال البنك. طيب خلينا نبدأ بتعريف صغير ايه هي الشركة الصغيرة وايه هي الشركة المتوسطة. البنك المركزي حدد تعريف للشركات الصغيرة والمتوسطة مبني على حجم الأعمال والمبيعات اللي بتعملها الشركة كل سنة. فالشركات اللي حجم مبيعاتها من مليون لحد 50 مليون تصنيفها بيبقى شركات صغيرة، ولو حجم أعمالها ومبيعاتها السنوية أعلى من 50 مليون لحد 200 مليون بيبقى التصنيف بتاعها شركة متوسطة. وبالتالي بدأنا من هنا نحدد ايه هي المنتجات والاحتياجات اللي بتبقى محتاجاها كل شركة على حسب حجم عملها. فلقينا انه بداية من المنتج اللي بيتقدم للشركة او اول انتراكشن بوينت للشركة مع البنك ان هو بيبقى محتاج يفتح حساب، فحددنا الحسابات على حسب احتياجات وحجم الشركة. فبدأنا بالحساب الجاري اللي تصنف بالاشكال اللي انا هقولها لكم كده دلوقتي. ان احنا عندنا حساب اسمه حساب بداية، وحساب بداية ده كمان تم اطلاقه في نهاية 2021، وكان جاي بالتماشي مع المبادرة بتاعة البنك المركزي للشمول المالي انه قلل الورق وبسط الإجراءات على أصحاب المهن الحرة وأصحاب الشركات اللي شايفين إن ممكن يكون في صعوبة إن يقدر يتعامل مع البنك بإجراءات ممكن تكون شايفها بالنسبة له فيها بعض التعقيدات جيفن إنه حجم أعماله صغير. فعمل المبادرة بتاعة الشمول المالي للشركات، بسطنا فيها الإجراءات وعملنا حساب اسمه بداية بيخلي الشركة الصغيرة اللي لسه بادئة شغلها أو صاحب الأعمال اللي عنده أعمال حرة بس مش قادر يتعامل في بيزنس أكاونت جوه البنك إنه يفتح الحساب بالبطاقة بس، مش محتاج حتى كمان يجيب سجل تجاري او يجيب ما يثبت الشغل بتاعه. وكمان بيبقى له اكسس على كل الخدمات اللي بيقدمها البنك من الاونلاين بانكينج للديبت كارد، وبالتالي بيبقى التجربه البنكيه بتاعته بيبقى فيها سهوله ويسر، ويحس انه يقدر يتعامل مع البنك بشكل ما فيهوش تعقيد. وبعدين بعد حساب بدايه عندنا حساب سوبر بزنس، وده حساب مخصص للشركات الصغيره اللي بدات تشتغل وفي الجروينج ستيج بدات تكبر، وده
احنا بنقدمه برضو للشركات الصغيرة. فعندنا حسابين بيتقدم للنوع ده من الشركات. الحساب بتاع بداية للي لسه بيبدأ شغل ولسه بيبدأ البيزنس بتاعه، او بدأ ولسه ما وصلش لمرحلة النمو اللي يقدر يكمل بيها قدام. فاحنا بتبقى دي الستارت بوينت للتعامل فيها جوه البنك. عندنا بعد كده حساب سوبر بيزنس، قلنا ده للشركات برضو الصغيرة. يبقى دول المنتجات اللي اسمهم حساب جاري اللي بيقدمهم البنك لقطاع الشركات الصغير. بعد ما اتكلمنا على اول منتج وهو الحسابات الجارية، ويعتبر ده اول منتج لازم العميل يعمله علشان يبقى موجود ويقدر يتعامل ويدير مدفوعاته والحركات بتاعة الحساب بتاعته، هي أول تاتش بوينت أو أول بداية أو أول منتج هو الحساب الجاري. طيب بعد ما العميل النهاردة بقى معاه حساب جاري بيقدر يدفع بيه سواء للموردين بتاعه أو بيحصل المبيعات بتاعته من العملاء على الأكاونت، كان لازم نكمل ده بمجموعة من الخدمات تخلي التجربة البنكية لرائد الأعمال convenient أو سهلة أو مناسبة، لأنه عارفين أنه بالذات في القطاع بتاع الشركات الصغيرة أو الشركات الستارت اب اللي لسه بدأ بيزنس، غالبا هو اللي بيدير الشغل بنفسه. يعني ما بيبقاش عنده بيج ديبارتمنتس أو إدارات كبيرة متخصصة تقدر تدير له الأعمال بتاعته، وبالتالي وقته بيبقى very valuable أو يعني الوقت بتاعه بيبقى ثمين جدا. فاحنا بنبقى محتاجين نوصل له التجربة البنكية ونساعده إنه يدير الأعمال دي بشكل ما يأثرش على الوقت بتاعه. وبالتالي جه من هنا الأونلاين بانكينج للشركات، وده بيبقى جزء من الأوفرز اللي بتتقدم للشركات الصغيرة والمتوسطة، إنه يبقى معاه أكسس على الأونلاين بلاتفورم اللي يقدر يعمل بيه كافة المعاملات البنكية اللي ممكن يحتاج يعملها، سواء تحويلات جوه حساباته، محتاج يحول لموردين بره حساباته، جوه البنك بره البنك، محتاج يعمل معاملات استيرادية، محتاج يعمل مدفوعات حكومية، عايز يدفع ضرائب، عايز يدفع جمارك، محتاج يدفع تأمينات. فكل ده نقدر نوفره له من خلال بلاتفورم متخصص للشركات الصغيرة والمتوسطة. ده one part. الاوفرنج او السيرفيس الثانيه انه يبقى معاه اكسس لكاش، مضطر يروح البنك علشان يقدر يسحب من الاكاونت. فوفرنا ديبت كارد بالفيتشرز بتاعه البيزنس اكاونتس تبقى متاحه لاصحاب الاعمال او رواد الاعمال، يقدر يسحب من حساب شركته من خلال الكارت. وكمان لانه في بعض الشركات بيبقى عندها تحصيلات بتتم من عملاء بشكل من مندوب تحصيل او من مناديب او كده، فعملنا كارت اسمه ديبوزيت كارد. ده بيقدر ياخده عميل الشركه يديه للموظفين اللي عنده اللي بيقوموا بمهمه التحصيل. والكارت ده ما بيخليش الموظف يبقى له اكسس على الحسابات بتاعه العميل، لا هو بس يقدر كتول يقدر يودع بيها كاش على الاي تي ام، وبالتالي بغض النظر البنك فاتح قافل زحمه مش زحمه، ويقدر يدخل على الاي تي ام يحط التحصيلات بتاعه الشركه بتاعته. كده احنا خلصنا مهمه الحساب الجاري وفهمنا ايه اللي بيقدر يعمله من خلاله العميل، وفهمنا الاونلاين بانكينج وانه بيبقى له اكسس انه يقدر يعمل معظم المعاملات البنكيه ببتاعته. وكمان طلعنا ديبت كارد، وكمان ساعدناه انه يقدر يعمل التحصيلات بتاعته بشكل سريع من غير ما يستنى البنك شغال 24/7 الاي تي ام يقدر يودع عليها التحصيلات اللي عملها من البنك. كده احنا بنتكلم كمجموعه منتجات. في منتجات بقى متخصصه على حسب النيتشر بتاعت شغل العميل، ومنها منتجات البيمنت اكسبتنس او قبول الدفع او قبول المدفوعات، اللي هي بتنحصر في 3 مين برودكتس او 3 منتجات اساسيه. ودي بتتقدم للعميل اللي عنده اكسبتنس بزنس او محتاج يدفع او يحصل المبيعات بتاعته من خلال وسائل دفع زي البوينت اوف سيل، اللي هي الماشين اللي احنا لما بنروح اي سوبر ماركت او بيروح نشتري حاجه بندفع من خلالها. فالبوينت اوف سيل دي بيملكها التاجر من خلال البنك، وبالتالي بنقدر نساعده انه يحصل بيها المبيعات بتاعته. ده نوع من الاكسبتنس تول. في نوع تاني اللي بيبقوا شغالين بالاونلاين شوبينج او الاي كوميرس، اللي بيعملوا الشغل بتاعهم اونلاين ومحتاجين زي جيت واي. التحصيلات اللي بيقدر يعملها من المبيعات الاونلاين دي بتدخل على الحساب بتاعه، وهنا بيجي الدور بتاع الاي كوميرس، ودي بتبقى زي سيرفيس بتتحط على الاونلاين شوب بتاع العميل، بتمكنه انه يحصل بالكروت اللي بتدفع بيها المشتريات اللي بتتم من خلال البلاتفورم بتاعه وتتحصل على الحساب بتاعه. ثالث نوع هو الكيو ار كود، وده نفس الفكرة زي البوينت اوف سيل بس بيبقى من خلال الموبايل وسكاننج للكيو ار كود، وفي نفس الوقت بيتعمل بيه البيمنتس وتدخل برضو على الحساب بتاعه بنفس طريقة الدفع. اختصارا كده مجموعة المنتجات اللي ممكن تكون بتتقدم للعملاء. وطبعا لان احنا شايفين الفرصة اللي موجودة بالذات في قطاع الشركات الصغيرة، فبدأنا نفكر احنا محتاجين نبقى عندنا زي تخصص في الخدمات اللي بتتقدم جوه الفروع بتاعتنا للشركات دي، وكمان انه يكون في مديري حسابات متخصصين يقدر يساعدوا العميل ويديله الجايدنس المظبوطة او المشورة او الاستشارة المظبوطة اللي تقدر تساعده انه يتعامل مع البنك، وكمان يدير الاعمال بتاعت شركته.
وبالتالي أطلقنا في 2021 أول قطاع متخصص لخدمة الشركات الصغيرة بمديري حسابات متخصصين، يمكن أكتر من 140 مدير حساب مسؤولين عن مجموعة الشركات الصغيرة اللي موجودة جوه البنك، بيقدروا يدوا الأدفايس للعميل بشكل سريع ويقدروا يساعدوه انه يحصل على التجربه البنكيه او يحصل على المنتج البنكي بشكل سلس. المجموعه دي موجوده، احنا كنا بدانا كمان من قبلها عندنا مجموعه متخصصه لخدمه الشركات المتوسطه، ولكن لقينا انه القطاع ده لازم يبقى موجود بغض النظر الشركه دي سواء شركات مقترضة أو شركات غير مقترضة، بحيث أنه يقدروا يساعدوا العميل بشكل efficient. خلينا نختصر مع بعض احنا قلنا ايه so far. يبقى أنا النهاردة رائد أعمال، أنا محتاجة أتعامل مع البنك، فأول حاجة هعملها أروح أفتح حساب. فقلنا الحسابات اللي بنقدر نقدمها للشركات الصغيرة والمتوسطة بداية من حساب بداية، وبعدين الحساب السوبر بيزنس وحساب الكارنت أكاونت. دلوقتي بقى معايا حساب، أنا كمان محتاجة أتعامل بديجيتال واي أو طريقة سهلة أقدر أتعامل بيها على الحسابات بتاعتي. فاتكلمنا على الأونلاين بانكينج، واتكلمنا على الديبت كارد والديبوزيت كارد أو كارت الإيداع أو كارت السحب والخدمات اللي خلصنا ده. اتكلمنا كمان على المنتجات اللي ممكن تبقى متخصصة على حسب طبيعة شغل العميل، وهي الخدمات بتاعة قبول المدفوعات زي البوينت اوف سيل وزي الاي كوميرس وزي الكيو ار كود. بعد ما خلصنا ده كله اتكلمنا على السيرفيس موديل، مين اللي هيخدم العميل جوه الفرع وهيتخدم ازاي، واتكلمنا على اللونش بتاع جروس سيجمنت، وده القطاع اللي اطلقه البنك في 2021 للشركات الصغيرة اسمه جراف. فالجروس سيجمنت ده بيبقى تحته مسؤولي علاقات متخصصين لخدمة الشركات الصغيرة، أكتر من 140 مسؤول علاقات موجودين في أكتر من فرع لخدمة الشركات الصغيرة. وكمان عندنا كول سنتر، فالنهاردة الشركة لو محتاجة تعمل أي معاملة من خلال التليفون بمعاملات معينة نقدر نساعد بيها الشركة بشكل سريع انه يكلم الكول سنتر وياخد الخدمة. يمكن CIB كان من أول البنوك اللي أطلقت الكونتاكت سنتر المتخصص للشركات، تم إطلاقه في 2019، وده كول سنتر ديديكيتد لخدمة الشركات فقط. كده احنا ويبندلد أو اتكلمنا على أغلب الخدمات اللي ممكن كشركة تبقى هي محتاجاها، واتكلمنا على السيرفيس موديل والخدمة ازاي بتاعت رواد ورائدات الأعمال ازاي يتحصلوا على خدمة لإدارة أعمالهم جوه البنك. طيب هنيجي للبروجرام، يمكن ده من أقرب البرامج يعني لقلبي اللي هو بيزنس سولوشن، لأن احنا لقينا عملنا ريسيرش كتيرة، لقينا انه الشركة اللي لسه بادئة شغلها، اللي لسه مش يعني عنده فكرة وعنده باشن انه يحقق نجاح في شركته، ولكن هو جزء من ايكو سيستم كبير جدا. مش بس الشركة والفكرة هي اللي بتنجح نجاحه، او الانتجريشن بتاع الشركة جوه الايكو سيستم جزء مهم جدا انه يقدر يسستين او يبقى فيه استدامة لنمو الشركة. وبالتالي اطلقنا في اخر 2019 برنامج اسمه بيزنس سولوشن. فبالتالي العميل اللي محتاج استشارة قدرنا نجيب له مجموعة من الشركات المتخصصة اللي نقدر نكمل له بيه الايكو سيستم بتاعه علشان نساعده انه ينجح ويبقى فيه استدامه في النجاح بتاع الشركه. جمعنا مجموعه من الخبراء والشركات بعد بحث دقيق في الماركت، ونقدر نشوفهم هم شكلهم ايه في الخدمات اللي بيقدموها، وجبناها للشركه الSME باسعار ديسكاونتد بما ان هم عملاء CIB. وبالتالي الشركه النهارده لو محتاجه استشاره في الاكاونتنج، محتاج حد يساعده في ده، هيقدر يلاقي الشركه اللي تقدر تعمله ده. محتاج يعمل اي كوميرس، يبني بلاتفورم، يبقى عنده اونلاين شوب، هيلاقي الشركه اللي تقدر تساعده يعمل ده. محتاج يعمل ماركتنج، عندنا الشركات اللي تقدر تساعده انه يقدر يعمل ماركتنج. محتاج يعين موظفين، محتاج يعمل HR بوليسي وبلان، وانه يبقى في عنده بيرول سيستم، عندنا بارتنر يقدر يعملوا ده. وبالتالي بقينا احنا كمان شريك أصيل مع الشركة في انه يكمل البيزنس بتاعه، وانه يبقى ماشي بشكل سموث ويلاقي الادفايس بشكل سريع من بارتنر تراستد، عارف انه البنك راجع ودور، وعشان يقدر يجيب البارتنر ده يقدر يشتغل معاه. هم جاب احسن ناس ممكن تبقى موجودة في الماركت مناسبة لحجم الاعمال بتاعه، وبالتالي يقدر ياخد الاستشارة او المساعدة في الفيلد ده بشكل سريع. احنا بعد ما اطلقنا بيزنس سولوشن جينا في 2020 جت كورونا، وبعدين لقينا في تحديات اكتر بتواجه الشركات السمول او الستارت اب او كده، فلقينا ان احنا محتاجين كمان نسبورت مور، لانه خلينا نرجع للهدف الاولاني اللي قلناه في بدايه المحاضره، هو استدامه الشركات الصغيره والمتوسطه، معناه استدامه قطاع الشركات الصغيره والمتوسطه في البنك. احنا بنكبر عشان الشركات دي بتكبر، فجزء اساسي من الدور بتاعنا ان احنا نساعدهم انه يعملوا ده ونمكنهم ان هم يعملوا ده. فجينا بعد كورونا ولقينا انه التحديات جيفن انه ما بقاش في عدم الوضوح والانسرتينتي اللي موجوده في الماركت بقت
عاليه جدا بالنسبه للشركات دي. فعملنا اطلقنا اول فيرجن من الويبينارز، عملنا زي 4 ويبينارز تعليميه تقدر تساعدهم ان يتخطوا الازمات بتاعه كورونا. هدفها كله ان احنا بنقول لك ازاي تدير الناس بتاعتك وانت مش قادرين يعني يبقى فيه الشغل فيزيكال، انتوا بتشتغلوا فيرتشوال، فان انت ازاي تدير الناس دي فيرتشوال، ازاي تخلق فلو على الاونلاين بلاتفورم بتاعك وما بقاش في ناس بتروح خلاص للفيزيكال ستور وانت محتاج تاخدهم على الاونلاين ستور. هتعمل ايه القرارات اللي انت محتاج تاخدها علشان الانسرتينتي اللي ممكن تبقى موجوده في الماركت بعد كورونا. بعدين خلصنا ده وفكرنا انه لا، وي نيد تو سبورت مور، ويلا بينا نساعد الشركات بشكل اكبر. فاطلقنا في نهايه 2021 اول راوند من مبادره اسمها جروينج توجذر. وجروينج توجذر هي بارت من بزنس سولوشن، بس هنا الدعم بيبقى مختلف، ان احنا بنعمل دعم مادي للشركات دي بيوصل لحد 250 ألف جنيه في شكل خدمات غير مالية أو غير مصرفية بياخدها من البارتنرز بتوعنا اللي موجودين تحت بزنس سولوشن. فالنهاردة حضرتك عايز تعمل ERP سيستم، عايز تعمل اونلاين بلاتفورم، ولكن الفاينانشال كابابيلتيز بتاعتك مش قادرة تمكنك انك تعمل ده دلوقتي. فCIB هنا انت هتروح تقدم عنده وتقول ان انا عايز اعمل اونلاين بلاتفورم لان انا هحسن مبيعاتي، هبقى مور افيشنت، هخلي الشركه تكمل ما تقفلش. يعني على حسب البيزنس كيس اللي انت بتبني عليها الابلكيشن بتبدا يتقدم رائد او رائده الاعمال تقدم للبنك وتقول ان انا النهارده لو انتوا اديتوني الدعم ده انا هقدر احقق بيه 1 2 3 4، وبالتالي بنعمل زي انترفيوهات وبانل بيقابلوا لجنه على حسب بقى البيزنس كيس اللي مقدماها الشركه. بنختار من 30 ل 40 شركه بتاخد سبورت لحد 250 ألف جنيه في شكل خدمات غير مصرفيه او خدمات غير ماليه. احنا اطلقنا يمكن اول راوند دي كانت في ديسمبر 2021، وان شاء الله يبقى في عندنا راوندز تانية قدرنا ندي الدعم للشركات، ودلوقتي هم شغالين بياخدوا سيرفيس من البارتنر. فدي حاجه من الحاجات اللي يعني قريبه جدا لقلبي، في لانه انت بتشوف السبورت بشكل مباشر، يعني انت ان تاتش وهو بيتعاقد مع البارتنر، وانه بتشوف السيرفيس اثرت عليه ازاي وازاي انت ساعدته انه يحسن التكاليف بتاعته او انه يزود مبيعاته او انه يعين ناس جديده. لانه هو الحقيقه يعني الدور ورا كل اللي احنا بنعمله ده ان انت تخلق فرص عمل جديده، وانه يبقى فيه الاقتصاد بتاعك او عجله الاقتصاد شغاله ودايره بشكل مظبوط، وبالتالي ينعكس علينا كلنا يعني سواء بنوك او غير بنوك. انا هنا هبقى خلصت ومبسوطه ان انا كنت معاكم. اتكلمنا كده في رحله صغيره على ايه الحاجات اللي ممكن نكون بنعملها للشركات الصغيره والمتوسطه، وخاصه الصغيره كمان، لانه عاده بيبقى اي رائد اعمال بيبدا فكره او بيبدا مشروع بيبدا يعني في حجم صغير ويبدا يكبر ويبقى فيه زي استدامه كده للنمو بتاعه ويكمل ويبوص لمرحله ومراحل احسن يعني بعد كده. فاتمنى لكم التوفيق، وان شاء الله كده يكون بروجرام قدرنا نفيد فيه يعني بشكل مناسب ونفيدكم بشكل كويس. ومبسوطه ان انا كنت معاكم في المحاضره دي النهارده. شكرا. اهلا وسهلا بحضرتك. احنا كده نكون خلصنا اليوم. كان معانا النهارده 3 مين فيديوز. اول فيديو كان الابيسود الثالثه عن الSMEs او الشركات الصغيره والمتوسطه، وكان معانا بارت 2 من الفيديو بتاع استاذ شهاب على برودكت انوفيشن، وكان معانا ثالث فيديو دلوقتي مع يارا جميل من البيزنس بانكينج ديبارتمنت في CIB. احنا كده خلاص خلصنا. enjoy the rest of your day، واحنا ميعادنا بكره ان شاء الله الساعه 11 زي ما احنا متعودين. هنكمل بقيه السيشنز بتاعتنا، ولو حد كان عنده سؤال او اي حاجه محتاجه توضيح ان شاء الله هنوضحها كلها بكره. شكرا جدا جدا ليكم على وجودكم النهارده وحضوركم وانتباهكم وتركيزكم في المحاضرات، واشوفكم ان شاء الله بكره على خير. باي باي.